وينكم؟ خالي، شو القضية كسرت الباب؟ ولك وخر عني، وين ابوك؟ ولك حسين، يا اهل جي. خالي ابوي. يا اهلا وسهلا، زارتنا البركه. يا هلا بيك، شو مسوي لنا غدا؟ هسه راح اشوف شو مسوي غدا. بويا حسين، تروح للقصاب تجيب لنا احسن لحم عده. اي ابويا صار. يلا ولكم، متت من الجوع. ها ابويا حسين، جيت؟ اي ابويا جيت. ولك شنو القضية خالي، شو ما جايب غدا؟ والله ابويا رحت للقصاب وقلت له اعطينا احسن لحم عندك، قال راح اعطيك لحم مثل الزبد، قلت انا على اليمن اروح للغذاية. ولك هي ورحت له بالغذاء جبت. ورحت له بالغذاية قلت له اعطينا احسن زبد عندك، قال راح اعطيك زبد مثل العسل، قلت انا على اليمن خلنا نروح لابو العسل. ايه، وجبت من ابو العسل. ورحت لابو العسل قلت له اعطينا اطيب عسل عندك، قال راح اعطيك عسل صافي مثل الماي. ايه ولك وبعد. وانا قلت عليه من عندنا ماي، وهاي جبت لكم ماي. ولكم انتم شنو من بشر، شلون اختي عايشه وياكم؟ تعالوا لك، انت غلطت بشغله واحده، شلون تروح بنعالك للسوق؟ لا ابويا، امي قالت لي روح بنعال خالك حتى نعالك ما يستهلك. ولك يا ابوي، هذول شنو من بشر، ما راح.